لك يابا، هذا السمك المشوي على الطريقة اليمنية والتتبيله اليمنية الخاصه، يعني كله بيهم. شوف، بسم الله، شوف شوف شوف، زبد هذا مو سمك ابوي. شوف ويري لك شنو. طبعا هاي كيلو ونص تجي هي السمكة والتمن مالتها والطرشي، كل هذا بيش؟ ب 20,000 دينار. هسه تسوي لها هيك، شو عندك بعد؟ واللبن. اهم شيء بالقعده اللبن. شوف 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 يا حبيبي، شوف شوف يا حبيبي، شوف شوف يا حبيبي، شوف بها عظام هاي بعد. شوف يا حبيبي، سوي هيك شيء تلقيها مليون عافية. يابا، عنوانه بدن ميتيه، شارع الزهور، مجمع شارع عشتار. تدخل بالفرع اللي مقابل المجمع، تمشي مسافة تقريبا 30 متر. هذه مندي ليالي عدن، مقابيل صالون ست الحسن.